السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقاؤنا يتجدد بكم إخواني. نعتذر منكم على هذه المدة الطويلة الذي لم تشاهدون على قناتنا في اليوتيوب. فأرجو منكم أن تسامحوني. الله غالب خاوتي، كان عندي ظرف وكنت شوية مانيش مستابلي روحيا. الحمد لله كل شي فات والحمد لله. إخواني، جيتكم اليوم في موضوع جديد. موضوعنا اليوم حسب الناس اللي راهي توجد وحسب جوزية العصافير نتاعو. رانا داخلين في مرحلة جديدة، هي مرحلة التجهيز. وكاين اللي عنده فراخ بداو يوجدوا، هم ديجا بينوا علامات الجهوزية. كاينه حاجة إخواني راح نضيفها لكم قبل ما تكوبلي الفراخ نتاعك. ان شاء الله راح نديروا لكم واحد الخلطة اليوم، هي عبارة عن تطهير الحسون. مليحة مليحة الخوتي لأي حاجة. الحسون كي يعود مريض داويه بربي ان شاء الله، داويه ويرتاح. المكونات تاع اليوم إخواني المشاهدين هي عبارة عن ليمون، ليمون، عندنا ثوم، عندنا بصل، عندنا عبارة عن خزامة خاوتي، وعندنا زنجبيل، عندنا إكليل جبل، وعندنا الزعتر بري خاوتي. زعتر بري، مش الزعتر اللي يتباع، هذا راهو زعتر بري. كي تروح تشري يقولوا يعطيك الزعتر البري. وخل تفاح طبيعي، هذا خادمو انا عندي هنا في الدار، خل تفاح طبيعي. واللي كنت نستعملو بكري كنت نستعمل انا هذا، وما بقاليش منه بزاف، بقات لي كمية قليلة. بربي ان شاء الله نعتلكم الوصفة هذه كيفاه تخدموها، كيفاه ديرو بها. دير كمية، تجيب حوالي تجيب قرعة كيما هذه تاع قزاز. دير هنا خاوتي، دير هنا تلوح كمية خل تفاح، هنا خل تفاح. تلوح فص تاع ثوم، تلوح شوية ليمون، ربع بصلة، تلوح حوالي ملعقة أو ملعقة ونصف خزامة، ملعقة ولا ملعقة ونص إكليل جبل. طرابي الزنجبيل، طرابيه حوالي ملعقة ولا ملعقة ونصف. تلوحها ثاني في الزجاجة مع الخليط تاعك. وتلوح ثاني شوية زعتر، وتخلي كيما نقولوا خليه يخمار، خليه حتى يطول، يطي واحد دو سومان تروا سومان كيما هكا، كيما راني وجدتو انا هكا. واحد هكا إخواني، قد هكا بزايدة، واحد سمانتين 3 سمانات خليه يخمر مليح. ومن بعد تصفي المحلول هذا وديرو في زجاجة ولا صغيرة. والوقاية تاع الطائر والتطهير، دير خطرة في السمانة، دير حوالي 5 قطرات المشربية. إخواني راهي وصفة بربي إن شاء الله مجربة، وربي يبارك سييها ورد لي بالخبر. بربي ان شاء الله العصافير نتاعكم ما تروح لك المشكله هذاك تاع البوانوار، ولا الفرخ نتاعي راهو مريض، ولا يكرشو حمراء. بصح لازم نتبعوا له الوصفه هذه لازم نتبعوها ديما. موش دير السمانه هذه وتخليه شهر ولا شهرين ما ديرش هذا هو مشكل إخواني، هذا يعود مشكل. صافي انت ماكش تتبع تبع في التراتمون تاعو نورمال. كل سمانة دير بالجمعة ولا حدد نهار هكا باين، دير 4 قطرات ولا 5 قطرات في المشربية، واعطي للطائر 24 ساعة تبدل الماء نتاعك. بربي ان شاء الله تشوفوا تحسن كبير واللي عنده مشكل راني قلت لك تاع البوانوار تاع الفراخ وكيزيدوا يفقسوا يموتوا، هذه هي الوصفة. كاينه حاجة بربي ان شاء الله الفيديو ان شاء الله الجاي ان شاء الله ندير لكم واحد الحاجة ثاني مليحة بزاف تساعد بها العصفور نتاعك في وقت الجهوزية. وش راح نقول خاوتي، ودعيو لنا ان شاء الله معكم ربي يوفقنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.